في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. رسالة من قلبي ومن محب إلى كل أولياء الأمور، إلى كل أم وأب حريصين على تحفيظ أبنائهم كتاب الله سبحانه وتعالى. الرسالة تقول إن من الآن إذا عندك ولد عندك بنت صغار في السن، ابدأ معاهم من الآن في تربية القرآن، ابدأ معاهم من الآن في تحبيبهم بهذا القرآن الكريم. كتاب الله سبحانه وتعالى عظيم، وأعظم مشروع لك أنت يا ولي الأمر، وأعظم مشروع لك أنتي يا أمنا اللي قاعد تسمعيننا. الواحد فيكم الآن يقول أن القرآن ممكن صعب، ما أقدر أحفظ عيالي. أنا أقول لك لا، سهل. إذا الآن وأنت معاي تحط في بالك أن حفظ القرآن هو مشروع عظيم، وكل مشروع بالنهاية لا ربح، لكن مشاريع الدنيا أنت ما تدري إذا الربح مضمون ولا مو مضمون. أما مشروع القرآن ربحه مضمون 100% بإذن الله، لأن اللي وعدنا بالربح هو الله سبحانه وتعالى ثم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وكل مشروع يحتاج إلى دراسة، لا تصعب على نفسك، يحتاج إلى دراسة جدوى حتى تبدأ بهذا المشروع بهذه الدراسة وتنتهي منه بإذن الله بالربح في الدنيا والآخرة. الحين واحد فيكم يقول لي الدراسة من وين أجيبها؟ شلون أحصل على هذه الدراسة؟ صعبة علي، أسأل منه؟ أنا أقول لك أخوكم ومحبكم فهد راح يعطيكم الدراسة بالضبط، دراسة الجدوى. لكن أرجوك حط إيدك بإيدي وركز معاي، وراح تشوف أن حفظ القرآن لأولادك سهل جدا، ولكن يحتاج إلى إرادة واستشعار شنو ربح هذا المشروع. عيالك صغار، صدقني الآن الحفظ ممتاز، فالحفظ في الصغر كالنقش على الحجر. إذا بدأت معاهم من الآن راح تشوف حفظهم بإذن الله قوي، ولكن اعزم معاي بهذه الدراسة الجميلة والسهلة اللي راح أعطيك إياها بإذن الله تعالى. النابغة شريف قصة تحكي لنا أثر اهتمام الأب بابنه، وكيف أن تفرغه وحرصه على شريف أبرز لنا شابا متميزا متقنا لحفظ القرآن. وحفظته ما شاء الله تبارك الرحمن شيخ شريف في 3 شهور بفضل ولكن الله. النقطة المهمة يعني أصبح دور الوالد مهم طبعا يعني. نعم. لأن الوالد الأم لها بعض التحفيظ، لكن الوالد عليه دور أكبر. الوالد يقوم، الوالد كيف يتعامل مع ابنه هو عامل أساسي في تحفيظ الولد، كما أنه كان يحفزني ويشجعني لحفظ القرآن الكريم. كان في الأول على قصار الصور من الشيخ الحصري مع والدته في الآيات القصيرة. بعد كده والدته ودته المسجد عشان يتعلم على إيد فضيلة الشيخ عبد الشكور محمود. فقعد فترة كده بتاع 3-4 سنوات، كان حفظ حوالي 4 أو 5 أجزاء. الفترة ديت يعني ما كانش فيه الاهتمام الكافي مننا، يعني كل واحد مشغول بتجارته، مشغول ببيته، مشغول بحاجاته الدنيوية زي ما بيقولوا يعني. فالشيخ أعطاني قصيدة مكونة من 22 بيت، بدأت أحفظ فانتهيت منها في نصف ساعة. في نصف ساعة 22؟ أي نعم، 22 بيت ما شاء الله تبارك الله. فذهبت يا شيخ فقلت له أنا انتهيت من حفظ، فاستوسم فيها خير ثم أرسل إلى والدي. الشيخ بعت لي في يوم من الأيام وقال لي الولد إمكانيات الحفظ عنده حلوة وعاوزك تراعيه، وإن شاء الله ثمرة هتثمر بعد كده، هتلاقيها ثمرة كويسة. فاستجبت لطلبه، قعدت معاه فترة كده
فبدات ان انا احط برنامج معين، فلقيت الثمره بتاتي يعني ما شاء الله كويسه جدا بالمراعاه في البيت. وده الاختلاف بين ان هو يقعد 4 سنين لوحده او مع الكتاب بس، يعني انا كرب اسره اوديك كتاب واسيب وامشي، في 4 سنين حفظ 4 اجزاء. ولكن مع مراعاه الاسره بقى في البيت اختلف الوضع، بدل في 4 سنين حفظ 4 اجزاء، لكن في 3 شهور ختم القران. كم ساعة تجلس مع والدك شيخ شريف في اليوم يعني في الحفظ تقريبا؟ انا في الحفظ انا بفضل الله سبحانه وتعالى بدات ان انا كنت بحفظ نصف صفحه. نعم. كنت اخذ الايه احفظها مثلا 20 مره، ثم الايه التي بعدها 20، ثم اجمع الايتين. نعم. خلاص حفظتهم. ما شاء الله. اخذ على اللي بعدهم على حسب نصف الصفحه. الله سبحانه وتعالى اكرمني ونمى لي موهبه الحفظ الى ان وصلت اني كنت احفظ حزبا كاملا في ما اليوم. شاء الله، يعني حزبا كاملا. نعم. اخواننا هو تقريبا 10 اوجه في القرآن. تمام. في نعم. اليوم يحفظ ما شاء الله مع والده. كنت باخذ حوالي 8 ساعات. نعم. او 10 ساعات في اليوم تجلس مع القرآن. أي على حسب الحزب، يعني نعم. هناك حزب وهناك حزب. نعم. نعم صح، لكن هناك حزب صعب وهناك نعم. حزب. نعم ما شاء الله. فأنا كنت أخذ على حسب الوقت، لكن كان كبير قوي. أقصى ميعاد كان حوالي 10 ساعات. ممكن الانسان يتصدق بجنيه وب10 وب1000 وبمليون. انا ممكن اتصدق في اليوم ب3 4 مليون. تقول لي ازاي؟ اقول لك انا لما راجع مع ابني القرآن، لو رجعت كل يوم 5 أجزاء أو 10 أجزاء، لكل حرف حسنة والحسنة ب10 أمثالها. بنتاجر مع ربنا متاجرة إن أنا ألاقي في الآخر حسنات عند الله سبحانه وتعالى، متعشى منها تكون في صحيفة حسناتنا يعني. ثم انتقلت من بعد الحفظ وأكرمك الله سبحانه وتعالى بعد حرص الوالد وحرصك. نعم. وتوفيق الله سبحانه وتعالى من قبل بدأت بحفظ القراءات. أي ما نعم. شاء الله. أنا كان والدي كان يتمنى أن يحفظ القرآن، أني أحفظ القرآن الكريم. نعم. لما هو قرأ في الأحاديث من أن حفظ القرآن الكريم والده يلبسان تاجا نعم. ضوءه أشد من ضوء الشمس. نعم. فعندما انتهيت أنا من حفظ القرآن الكريم، قال ماذا بعد القرآن؟ هو تخيل أنه هكذا وصل إلى نهاية المطاف، فقال له أنت بدأت. نعم. فقال ماذا بعد القرآن؟ فأرشدوه إلى التجويد. ذهبت إلى شيخي وجود، ثم قال لي احفظ التحفة والجزرية. حفظت الحمد لله التحفة والجزرية. كم عمرك وبدأت في القراءات؟ أنا يعني بدأت كم كان عمرك؟ أنا انتهيت من الحفظ القرآن وأنا عندي 7 سنين و8 أشهر. 8 أشهر. 7 سنين و9 أشهر أنا كنت منتهي من التجويد. منتهي من التجويد اللي هو تحفة الأطفال والجزرية. تمام. نعم. بدأت أنا بقى في القراءات. في القراءات بدأت عمرك 8 سنوات تقريبا بدأت في القراءات. يعني تقريبا. أي نعم. بدأت بعد ذلك في القراءات. كنت أجلس مع شيخي. أولا بدأ معنا أنه كان يجلس معنا من العصر إلى الفجر، لكن هو كان عاوز يأخذ القراءات كما أخذت القرآن في فترة قصيرة. نعم. لأن بفضل الله سبحانه يريد وتعالى أن يحقق هذا الإنجاز في القراءات. في القراءات في فترة قصيرة، فالقراءات تأخذ في 8 سنين. فهو أعلن وضم كثير من الطلاب أنه سيأخذ القراءات في 6 أشهر. فبدأنا، كان يأخذ أولا من العصر إلى منتصف الليل، ثم من العصر إلى الفجر، إلى أن وصلت أني كنت بأخذ 20 ساعة في اليوم مذاكرة و3 ساعات تحضير، لأن طبعا القراءات جمعا غير إفرادا اقرأ برواية كذا، فليست محتاجة، لكن جمعا هذا الأول، هات قانون الأول، بعد كده ابن كثير. فكنت بحضر في 3 ساعات ونصف ساعة نوم ونصف ساعة أكل. ما شاء الله. طبعا هو كانت في البداية محرقة. نعم. لكن بفضل الله أصبحت مشرقة. نهايتها مشرقة. نعم. بفضل الله. نعم. هو لا يأتي هذا العلم وهذا الوصول إلى هذه المكانة. ما شاء الله حفظ القرآن ب3 شهور والآن يتعلم القراءات، وحفظ القراءات الصغرى والكبرى وأخذ فيها إجازات، إلا بهذا الذي تسمعونه، هذا الجدول الذي وضع لنفسه، حرص الوالدين، حرص المشايخ. يريد إنجازا في حياته، يريد أن يصبح له أثرا في مجتمعه. وصل إلى تحقيق الهدف مثل ما قال الشيخ، أنه يكون في البداية ممكن محرق ومتعب، ولكن في النهاية يكون مشرقا. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن.
يوم من الأيام كنت في زيارة إلى أحد العوائل المتميزة في حفظ القرآن الكريم، وكانت في جمهورية مصر العربية. هذا البيت فيه 3 بنات وأب وأم. فسألت الأب: هل ال3 بنات عندك حفظة للقرآن؟ قال: نعم، واحدة عمرها 6 سنوات، واحدة عمرها 9 سنوات، واحدة عمرها 11 سنة. استغربت، ال6 سنوات تحفظ القرآن بإتقان، واللي 9 سنوات تحفظ القرآن بإتقان، واللي 11 سنة أيضا تحفظ القرآن بإتقان. فباختصار سألته، قلت له: ما هي الطرق اللي اتبعتها؟ شنو الشيء اللي أنت عملته وحفظوا القرآن في هذا السن؟ قال: كل بناتي حفظوا القرآن كاملا وهم في سن ال6. طيب شلون؟ قال لي: يا شيخ فهد، وأمهم حامل فيهم، يعني وحتى بناتي في بطن أمهم كانت الأم لا تترك سماع القرآن وقراءة القرآن أبدا. يقول طول اليوم في وقت فراغها تقرأ القرآن بصوت عالي، وكأنها تسمع بنتها في بطنها وفي أحشائها. يقول إذا انتهت من القراءة قبل النوم تشغل القرآن وتسمع القرآن وكأنها أيضا تسمع أبنائها. حتى ولدت بناتي، البنت الأولى والثانية والثالثة، كانت تتبع معاهم خطوات مهمة جدا. يقول الشيخ اللي حفظ بناته، يقول: كنت دائما أسمع بناتي القرآن وهم في المهد حتى كبروا. القرآن لا أتركه في السيارة، في البيت، وهم خارجين من المنزل، دائما يسمعون القرآن من الأب والأم. وأثبتت الدراسات أيضا أن سماع القرآن للطفل وهو في بطن أمه يؤثر عليه في الحفظ. هذه نقطة مهمة، وإحنا ما زلنا مستمرين نتكلم عن كيفية تحفيظ أبنائنا القرآن. سمعهم القرآن في كل مكان. هذه نصيحة مني. في السيارة، قبل لا ينام، وهو طالع المدرسة، الأجهزة الحديثة اللي بإيد أطفالنا الآن من الآيباد والآيفون والأجهزة هذه كلها، سمعهم القرآن كاملا وبالتكرار، على الأقل جزء عامة وهم صغار في السن، 2 3 سنين، 3 سنوات ونص، تجد أن الأبناء يحفظون القرآن بسهولة إذا كبروا. احرص على تسميعهم كتاب الله سبحانه وتعالى، وراح تجد بإذن الله أبنائك يتعودون على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. بعدما انتهيت من حفظ القراءات، شيخي كان يقيم الحفل، فاحنا بنتقلب في القنوات التلفزيونية الدينية، فلقيت فضيلة الشيخ وحيد عبد السلام بالي تلميذ فضيلة الشيخ أبو إسحاق الحويني يعلن عن دورة في حديث البخاري ومسلم لمدة 40 يوم. فقال لي أبي: يا شريف، يعني أنا عارف إن أنت لسه خارج من تعب، لكن هو في دورة 40 يوم لحفظ الحديث البخاري ومسلم. فقال لي هذا، فقلت له: نعم أدخل. فقلت: إذا كان هذا التعب 20 يوما 6 أشهر، نخليه 8 أشهر، وكأنني جلست 8 أشهر. فذهبت إلى هناك. كان أي منطقة؟ منطقة المحلة الكبرى. 40 يوما تجلس هناك وتنام هناك وكل شيء. كان المفترض أن ال40 يوم المتفق عليه، وفي دورة أخرى المفردات. نعم. 40 يوم الثانية. فلما انتهيت في 20 يوما، فضيلة الشيخ قال: لا مانع من أن تأخذ المفردات. الله. فأخذت المفردات أيضا في 20 يوما، فانتهيت من الصحيح والمتفق عليه من البخاري ومسلم والمفردات في 40 يوما. كم حديث كلهم؟ 11,000 كلهم ما شاء الله. نعم. الآن أنت تحفظ 11,000 حديث بفضل الله سبحانه في البخاري ومسلم. ما شاء الله. بفضل الله. الشيخ يحفظ 11,000 حديث في البخاري ومسلم وهو عنده ما شاء الله 12 عاما. بقى لي قيمة، وقيمتي دي جت من فضل تحفيظ ابني للقرآن وفضل الله سبحانه وتعالى. يعني الواحد بيعرف بوالده. يعني زمان كان يقول لك مثلا شريف ده ابن سيد، النهارده أنا بعرف بابني، بيقولوا ده أبو شريف، لأن ابني حافظ القرآن، وهو يعني سبب سعادنا في البيت بفضل الله سبحانه وتعالى. كل الناس حبتنا بحب ابني للقرآن، الناس حبتنا بسببه. بفضل القرآن ربنا سبحانه وتعالى أنزل محبتنا في أهل الحي كلهم، والحمد لله العملية بالنسبة لنا يسيرة في كل شيء. نحمد الله ونشكر فضله. البيت بالقرآن الحمد لله فيه هداية نحمد الله عليها، يعني الحمد لله رب العالمين. القرآن
والقراءات العشر الصغرى والمتون كلها، والآن يحفظ البخاري ومسلم. الآن سننتقل مع الشيخ وأسألك في بعض تفضل. بعض الآيات ونعمل اختبار، وأنا أعلم ما شاء الله بقدرتك على القرآن، الله يكرمك. ولكن لنستمتع بهذا الصوت الله الجميل يكرمك. والرائع. الله يبارك فيك يا ربي. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. ما شاء الله. هذه في أي سورة؟ في سورة النحل الصفحة الشمال، في نصف الصفحة الأخيرة، في الجزء الرابع عشر. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله الله يحفظك على قراءتك وعلى إتقانك وعلى مخارجك وعلى قراءتك الجميلة والرائعة. الله يبارك حفظك فيك. الله يا شيخنا. آمين. أسألك بعد سؤال. كما تشاء. الله يبارك فيك. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ما شاء الله. الله يبارك. هذه في أي سورة؟ ما شاء الله. في سورة الروم الصفحة الشمال، في نصف الصفحة الأخيرة. وهذه الآيات تتكلم عن الزواج وتتكلم عن نعم الله سبحانه وتعالى، وهي واقعة. نعم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، لكن جمعنا الله سبحانه نعم. وتعالى مثل ما بفضل جمعنا القرآن. الآن. سبحان الله. ما شاء الله. أحباب في الجنة تحيتهم سلام، حفظ شرفهم كلام رب الأنام، بيرتلوا في الليل وأطراف النهار، يا رب تجعلهم مع السفر الكرام. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.